السلام عليكم. واليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على الفيكتور غراديون. اذا خديت واحد الروبير او اكس ايغريك زد ياك، وعندي في هذا ليسباس هذا عندي واحد لا فونكسيون اف. هاد لا فونكسيون اف يعني كتشونجا من البوان ام للبوان، يعني داك لا فونكسيون في البوان ام مثلا خديت ان بوان ام ان بوان ام بريم راها كتفاريا. البوان ام عندها اكس ايغريك زد في لي كوردوني، مثلا هادي عندها اكس بريم ايغريك بريم زد بريم. Donc la fonction في البوان M ماشي هي la fonction في البوان M prime. Donc هاد la fonction f كتسمى un champ scalaire. champ scalaire. champ scalaire. صافي مزيان. إذا عندي واحد f un champ de scalaire. Ça veut dire il varie d'un point M à un autre point M prime. دونك ماشي نفسها كتعلق بلي بوان د ليسباس. مزيان. الوغ هاد الشون سكالار اللي هي اف سا فو دير كي ديبون هاد لا فونكسيون اف كي ديبون دو اكس ايغريك زد، باسكو من النقطه ام للنقطه ام بريم كتبدل. كل نقطه ام عندها لي كوردوني، دونك اف عندها علاقه باكس و ايغريك و زد. الوغ بغيت نتعرف على الفيكتور غراديون. غراديون دو اف هادي كتسمى فيكتور. بطبيعه كل فيكتور عندها احداثيات، عندها الافصول ديالها. انا نكتب هنا اي، الافصول هو اللي غنكتبو زائد الاورتوب هو اللي غنكتبو هنا جي، والانسوب ديالها كا. الوغ شنو كندير هنا؟ ديرون دو اف سور ديرون عقلتو عليه هو الديريفي بارسيال، يعني الديريفي بارسيال ديال اف، الديريفي ديال اف بارابور ا اكس بحيث ايغريك و زد كونستونت. هنا كندير الديريفي بارسيال ديرون اف سور ديرون ايغريك، هنا الديريفي بارسيال ديرون اف سور ديرون زد. Alors, هذا هو الديفينيسيون ديال الغراديون دو اف. افيك اف هاد لا فونكسيون ان شون سكالير، يعني كتشونجا من واحد لو بوان ام ان اوتر بوان ام بريم دو ليسباس. مزيان. دونك هذا بالنسبه للشون سكالير. الى شفنا الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير دي ال، كنعرفوا دي ال دابا اللي انا خدام باي و جي كا، يعني غنخدم بلي كوردوني كارتيزيان. شحال هو الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير في لي كوردوني كارتيزيان؟ ديجا درناها، قلنا هي دي اكس اي بلس دي ايغريك جي بلس دي زد كا. مزيان. ثم عندنا دي اف اللي هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف، واللي كيعني هو الفارياسيون ديال لا فونكسيون اف بالنسبه الى خديت دو بوين اللي هما متقاربين بزاف. صافي. الوغ شحال هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون؟ كنا درناه، قلنا هي ديرون اف سور ديرون اكس دي اكس بلس ديرون اف ديرون ايغريك دي ايغريك، باسكو لا فونكسيون اف ديبون ديال اكس و ايغريك و زد، بلس ديرون اف سور ديرون زد دي زد. دونك هادو كنستخدموها باسكو لا فونكسيون اف ديبون ديال 3 فاريابل اللي هما اكس و ايغريك و زد. مزيان. الوغ الا درنا الغراديون اف سكالير دي ال، الغراديون اف سكالير دي ال، كنعرفو نحسبو الجداء السلمي. الجداء السلمي شنو كنديرو؟ لا نورم ديال هادي في لا نورم ديال هادي في القوس الزاويه اللي بيناتهم. او كاينه طريقه اخرى اللي هي اناليتيك، كنديرو لابسيس ديال هادي في لابسيس ديال هادي. صافي. عاوتاني كنديرو الاورتوب هادي في الاورتوب ديال هادي، والانسوب ديال هادي في الانسوب ديال هادي. شحال هو الافصول ديال الغراديون؟ هي اللي حدائي، هي ديرون اف سور ديرون، دونك هي ديرون اف سور ديرون اكس مضروبه في الافصول ديال دي اللي هي دي اكس بلس الاورتوب في الاورتوب. شنو هو الاورتوب؟ هو ديرون اف سور ديرون ايغريك في الاورتوب اللي هو دي ايغريك، الانسوب في الانسوب، دونك ديرون اف سور ديرون زد فوا دي زد. دونك توصلنا لواحد العلاقه. شكون هي هادي؟ هادي كلها راه هي دي اف. اذا توصلنا لهاد العلاقه هادي. الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف avec f un champ scalaire, ça veut dire qui change d'un point à l'autre de l'espace. Alors, différentiel de la fonction f, c'est le gradient, le vecteur gradient de la fonction f, ça veut dire du champ scalaire, scalaire dl, lié le vecteur déplacement élémentaire. هو التعريف درناه. دابا لاحظتوا معايا مزيان، خديت واحد لا سيرفاس هادي، واحد المساحه سميتها سيرفاس ايكي بوتونسيال.
شنو هي سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ هي واحد لا سيرفاس كتكون داك لا فونكسيون اف اللي هي الشون سكالير هي نفسها في جميع لي بوين، يعني اف في هاد النقطة هي نفسها اف في هاد النقطة هي نفسها اف، دونك في جميع لي بوين. الوغ دابا بطبيعة الحال غادي ناخد واحد الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير دي ال، مثلا هادي هي دي ال كيما درت انا خديتها هكا مزيان. الوغ حنا بطبيعة الحال هاد النقطة هادي هي ام وهادي ام بريم. الوغ ام الام بريم راه كاينة واحد المسافة اللي هي صغيرة متقاربين بزاف، يعني من هنا لهنا هاد المتجهات دي ال راه صغيرة بزاف، سميتها فيكتور ديبلاسمون اليمونتير. دابا شنو كنحسب دي اف. شنو هي دي اف؟ هي اف في النقطة ام بريم ناقص اف في النقطة ام. اصلا اف في النقطة ام بريم و اف في النقطة ام متساوي، يعني دي اف زيرو. الوغ دونك في هاد الحالة هادي دي اف زيرو، بمعنى الغراديون دو اف سكالير دي ال ايكال زيرو. بطبيعة الحال هادي اف في النقطة ام، لحقاش في التعريف ديال الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف هو الغراديون ديال اف في النقطة ام هي الاولى، لحقاش دي ال هي المتجهة ام بريم ياك، و ام متقاربين، وهذا الغراديون في داك النقطة الاولى. شكون هي النقطة الاولى؟ هي ام. الغراديون ديال اف في النقطة ام صافي. الوغ شنو كيعني هذا؟ بمعنى الغراديون ديال اف في النقطة ام عمودي على دي ال، يعني لأن الجداء السلمي ديالهم زيرو، دونك الغراديون ديال اف في النقطة ام بيربونديكولار على الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير اللي هي دي ال. يعني اذا فين غادي تكون الغراديون غادي تكون عمودية على هادي، جاية المهم بحال هكا نقولو هادي هي فيكتور غراديون دو اف في النقطة ام. اذا اللي خصني نفهم، الا خديت واحد لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. شنو هي سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ هي واحد لا سيرفاس اللي فيها في تو لي بوين عندنا نفس لا فونكسيون اف، يعني اف هي نفسها جميع النقط. الوغ في هاد الحالة هادي الغراديون ديال اف اي نقطة، خد اي نقطة من هاد لا سيرفاس، مثلا خديت هاد النقطة هادي وبغيت نرسم الغراديون هنايا، الغراديون هنايا راه عمودية على لا سيرفاس صافي. دونك الغراديون عمودية على لا سيرفاس في جميع النقط، دونك خد اي نقطة هنايا من لا سيرفاس، الغراديون في داك النقطة عمودي على لا سيرفاس. اذا شنو غادي نكتب دابا كنتيجة؟ الوغ غنكتب بصفة عامة دونك لو فيكتور gradient بطبيعة الحال. دونك لو فيكتور gradient دو اف صافي كي دايرة اي بيربونديكولار، يعني عمودية لاش او سيرفاس. سميتهم داك لا سيرفاس ايكيبوتونسيال. ايكيبوتونسيال. شنو هي لي سيرفاس ايكيبوتونسيال؟ هما لي سيرفاس اللي كتكون فيهم لا فونكسيون اف كونستونت. هاني لقينا بان الفيكتور غراديون بيربونديكولار او سيرفاس ايكيبوتونسيال. دابا من بعد غادي ناخذ واحد ديبلاسمون اليمونتير، نعاود ناخذ واحد ديبلاسمون اليمونتير دي ال. انا غناخذو هكا، واخا رسمتها يعني كبيره راها صغيره هاد دي ال. هنا النقطه ام، هنا النقطه ام بريم ياك، وغادي نفترضوا بلي تا الغراديون في النقطه ام ماشي هكا. دابا هادي شنو سميتها اللي رسمها هكا؟ الغراديون ديال لا فونكسيون اف في النقطه ام. انا غير افترضت يعني دابا هادي النقطه ام، الغراديون ديال اف في النقطه ام هو داير هكا هاد الفيكتور، وخديت واحد ديبلاسمون اليمونتير اللي عنده لو ميم، عنده ميم ديريكسيون ميم سونس ديال الغراديون صافي. هذا الديبلاسمون اليمونتير ديال الغراديون انا خديت هكا. دونك بطبيعة الحال شنو غادي نحسب؟ غادي نحسب غراديون دو اف البوان ام سكالير دي ال. ديما قلنا كناخدو ام و دي ال هي ام بريم صافي. دونك شنو كتساوي؟ بطبيعة الحال مادام شنو كتلاحظ بحال اللي متوازيين عندهم نفس الاتجاه ونفس المنحى، شحال الزاوية ما بين هادي وهادي؟ دونك راها زيرو، والزاوية زيرو الكوس ديالها واحد. دونك شنو كتجي؟ المنظم ديال الغراديون هكا في النقطة ام في المنظم ديال دي ال في الكوس ديال الزاويه بيناتهم. الزاويه بيناتهم هي زيرو، الكوس ديالها واحد. واصلا هذا المنظم كيداير موجب، لا نورم موجبه، وهذا موجب. وهادشي شنو كيساوي؟ دي اف، لحقاش القاعده ديال دي اف. دي اف هي هادشي، دي اف كتساوي الكراد ديال اف سكالير دي ال. الوغ شنو غادي نستنتجو دابا؟ مادام هذا موجب اذا حتى دي اف كي دايره موجبه.
صافي. دونك ça veut dire شنو هي دي اف؟ هي اف النقطة ام بريم كبر من اف النقطة ام، يعني اف بريم اف ام بريم ناقص اف ام. يعني شنو غادي نستنتج دابا؟ بان الفيكتور غراديون شتو المنحة ديالها ماشية من هنا لهنا. الوغ اف النقطة ام بريم خرجناها كبر من اف النقطة ام، بمعنى الغراديون كتكون ديما كتشوف البلاصة اللي كيكون فيها اف كبر، لحقاش الغراديون صافي كتاخد مثلا بغيت انا نرسم الغراديون في هذه النقطة ام، فين غادي تكون موجهة؟ غادي يكون ماشية يعني كتشوف البلاصة اللي فيها لا فونكسيون اف كبر صافي. الوغ شنو غادي نقول على فان الاستنتاج ديالي؟ لو فيكتور غراديون le vecteur gradient de f مالا est orienté orienté vers les valeurs كتشوف ديما البلايص اللي فيهم f كبيره les valeurs croissantes de f. هذه هي الفيكتور. ناخذ واحد المثال على الفيكتور غراديون. خديت واحد لا فونكسيون ولا ان شون سكالير اللي هي لا طومبيراتور سميتها تي دو زد، يعني عندها علاقه فقط بالزد. بمعنى الا خديت الروبير ديالي او اكس ايغريك فطي عندها علاقه فقط بالزد، ça veut dire ne dépend pas ديال اكس ne dépend pas ديال ايغريك. يعني الا شونجينا زد راه كتشونجا لا طومبيراتور، ما شونجيتش زد ما كتشونجاش. دونك تي دو زد تي 0 موان ا زد، دونك ديبون ديال زد. الوغ حنا عندنا لي فاريبل اكس و y زد، بغيت نحسب لي كوردوني ديال الفيكتور غراديون. شنو هما لي كوردوني؟ حتى هي شنو هما الافصول ديال الغراديون؟ راه درنا التعريف، هي ديرون اف سور ديرون اكس، والاخر ديرون اف سور ديرون y ديرون اف سور ديرون زد ايكال ايكال. ملي كنقول ديرون اف سور ديرون اكس اللي هو الافصول ديال الغراديون، اكس هو الفاريابل اصلا ما كاينش اكس ما تبقى كونستونت، يعني تي زيرو كونستونت ا كونستونت زد كونستونت، و اكس هو الفاريابل دونك الشكل ديال هادشي زيرو. ديرون اف سور ديرون، عفوا نكتب هنا تي دونك تي لا فونكسيون ديالي هي تي. ديرون تي سور ديرون ايكغيك، يعني الفاريابل هو ايكغيك ما كاينش ايكغيك هنا، يعني هادشي كلشي كونستونت زيرو. ديرون تي سور ديرون زد، زد هو الفاريابل ما تبقى اكس و ايكغيك كونستونت، دونك زد تي زيرو ثابته الشكل ديالها زيرو، و زد فاريابل الشكل ناقص ا زد دونك سي موان ا. دونك حنا تحدثنا على الفيكتور غراديون. دابا بغيت نقلب على لي سيرفاس ايكيبوتونسيال فين جاو، ولا غادي نقول لهم لي سيرفاس ايكي تومبيراتور صافي، ايكي بوتونسيال ولا ايكي تومبيراتور باسكو لا فونكسيون ديالي تومبيراتور. الوغ البلاصه في دابا عندي لي سيرفاس شنو نسميهم هنا؟ لي سيرفاس قلنا قبيله عليهم ايكي بوتونسيال، غنسميهم دابا ايكي température. Alors فهاد لي سيرفاس ايكي température غتكون لا فونكسيون ديالي اللي هي تي كونستونت، يعني خصها تكون تي زد كي دايره كونستونت، ça veut dire تي زيرو موان ا زد خصها تكون كونستونت. نخرجو زد نديو تي زيرو دونك زد شنو غادي تجيني نديرو بلا ناقص ا زد غتجي داك الكونستونت ناقص تي زيرو بحال هكا، دونك زد نديو ناقص دونك غتجي تي زيرو ناقص داك الكونستونت على ا بحال هكا، وهذا كله تي زيرو كونستونت و ا كونستونت هادي كونستونت، دونك هادي كلها كتعطيني كونستونت نسميها بريم كونستونت بريم. الوغ شكون هما لي سيرفاس ايكيب تومبيراتور؟ هما المجموع، لحقاش هاد لا سيرفاس هي مجموعه هي المجموعه او لونسومبل دي بوين اللي عندهم الزيت كونستونت. شكون هما النقط اللي عندهم الزيت؟ يعني ميمكنش تاخد نقطه هنا ونقطه هنا، هادو ما عنديش الزيت، باش يكون عندهم الزيت خصهم يجيو هنا. بطبيعه الحال انا هادي غير رسمتها هكا، اما هادي راها مساحه. الوغ النقط اللي عندهم نفس الزيت هو داك لا سيرفاس ياك اللي كتكون موازيه للبلان او اكس ايغريك صافي، هما لي سيرفاس باراليل او بلان او اكس ايغريك، لان اي سيرفاس باراليل مع لو بلان او اكس ايغريك جميع النقط اللي كاينين في داك لا سيرفاس عندهم نفس الزيت، ومادام عندهم نفس الزيت بمعنى غتكون نفس الطي، على حسب هادشي اللي توصلنا ليه صافي. الوغ شنو غادي نقول دابا؟ لي سيرفاس
température شكون هما sont les plans parallèles au plan OXY. بطبيعة الحال دابا إلا خديت هادي راه سيرفاس، أنا غير باش نتهك، إلا خديت هاد لا سيرفاس هادي حتى هي إيكي بوتونسيال يعني إيكي تمبيراتور، هادي إيكي تمبيراتور إلى آخره. دابا إلا بغينا نمثلو الفيكتور غادو، قلنا الفيكتور غادو ديما كتشوف لي فالور كرواسونت. بطبيعة الحال إلا خديتو الطي إلا شفتوه هنايا فوقاش كتكون مثلا إلا خديت نسمي هادي زد هنا زد دو، نشوفو شكون اللي كبر، نشوفو بالنسبة لا تمبيراتور اللي كبر. عندنا زد ان كبر من زد دو، زد ان كبر من زد دو، فاش غادي نضرب؟ غادي نضرب في ناقص ا ونزيد تي زيرو، دونك ناقص ا زد ان صغار من ناقص ا زد دو ونزيد تي زيرو، تي زيرو راه عدد ناقص ا زد واحد صغار تي زيرو ناقص ا زد جوج. بمعنى شكون هي هادي؟ هادي كلها غنسميها انا تي ان، تي ان صغار من تي جوج، دونك توصلنا لتي واحد صغار من تي جوج. اذا هنايا هاد لا سيرفاس هادي فيها لا تمبيراتور تي ان، هاد لا سيرفاس فيها لا تمبيراتور تي دو، صافي. اذا تي ان صغار من تي دو، حنا شنو كنعرفو على الكراديون؟ مثلا الا خديت الكراديون، الا خديت هاد البوان هادي بطبيعة الحال هادي سيرفاس إيكي تمبيراتور، بما أن الكراديو عمودي، هادشي اللي قلنا في الكراديو. دونك عمودي وفين كيشوف ديما لي فالور كرواسون، دونك فيكتور غاديون غادي تكون كتشوف لتحت، الغاديون في هاد لو بوان ديال لا تمبيراتور. دونك هي دابا غنشوفو نعاود نكتب بطبيعة الحال لي كوردوني ديال الفيكتور غاديون باستخدام لي كوردوني كارتيزيان و سيلندريك و سفيريك. في لي كوردوني كارتيزيان قلنا الغراديون ديال اف هي ديرون اف sur ديرون اكس اي plus ديرون اف sur ديرون يغريك جي plus ديرون اف sur ديرون زد كا. دونك هذا بالنسبة لي كوردوني كارتيزيان. إلا خدمنا بلي كوردوني سيلندريك دونك أنا غنكتبها ديريكت، دونك ديرون اف على ديرون ار في ار. بطبيعة الحال لي كوردوني سيلندريك هما ار تيتا زد، هادو اللي كنت خدمت بهم في داك الفيديو، ار تيتا زد، و لا باز ديالي هي او ار باش نكتبو او تيتا، وهنا عندي او زد، هادي لا باز سيلندريك. دونك ديرون اف على ديرون ار او ار بلس 1 sur r ديرون اف sur ديرون تيتا او تيتا plus ديرون اف sur ديرون زد او زد. هادو هما لي كوردوني ديالو في لا باز سيلندريك. دابا ندوزو سفيريك، غراديون اف، دونك لا باز ديالي شنو فيها؟ فيها او ار، فيها او تيتا وفيها او في، صافي. دونك بلس بلس، اذا ديرون اف sur ديرون ار، تاني عندي 1 sur r ديرون اف sur ديرون تيتا او تيتا، 1 sur r sinus تيتا ديرون اف sur ديرون في، هادي تيتا، صافي. دونك هادو هما ليكسبرسيون ديال الفيكتور غراديون في لي كوردوني كارتيزيان و سيلندريك اي سفيريك.